شوفوا الاجواء عندنا ما شاء الله كلش حلوة. سوينا هاي القعدة جديدة، كانت تعبانة، الخشب تعبان فبدلنا الخشب. اخويا سواه، جاب خشب وبدله، قال احسن وكلش حلوة. اثنين طبعا، وحده قدام اللخ، وبدا الخضار يطلع عندنا، بس الجو بارد، يعني بارد بس مو بارد كلش قوي. هاي نموره كمان. اي فالاجواء كلش حلوة صايرة. yes، بدلنا الخشب مالتها، وهاي الثانية خوش طلعت حلوة، بس يراد بعد هنايا، ما اعرف راح نكملهن ولا لا، بس هيك حلوة. نموره هي. وطلع عندنا الخضار. طبعا هذا عندنا هذا blackberries، هذا التوت الاسود، كله هذا بدا هسه راح يقوم يطلع. راد ان نعدل الحديقة شوية بما انه بدا الجو كلش حلو يصير. نمورة طبعا عندنا ذيك سويناها ذيك السنة، بس ظلت بهاي السنة الشتا ما غطيناها فصار لونها هيجي. احتمال راح نغلفها. عندنا هنا زارعين كم I think، ما اعرف هذا شنو. امي تزرعهن، بس انا ما اعتقد هذا سلك. وعندنا هنا فجل، يا هنا عندنا كرفس. يا احلى شي هذا الورد، كل سنة يطلع. خلوا نروح على ماميتو، قاعد تسوي لنا خبز بفليفلة ولحم بعجين للغداء، والجو يجنن. اشوف لكم اياه. شوفوا هاي اللي اقول لكم عليها، هناك العوائل يحطون مالاتهم السيارات ويقعدون يشوون، يقعدون ياكلون، وهي مسافة كلش بعيدة. السيارة جتي sorry قاعدة اصور ولازم التليفون. okay خليني افوت، خليني اشيل الشعرة. بس هو زين اخذ ذيك الجهة اللي غاد، او تاخذون السيارة اللي قدام، it's okay يعني عادي either way. بس احنا راح نعوفها هنا شوية حتى نروح نمشي، وهنا هيجي قعدات تصير، وراح احط لكم المكان بال description box حتى اذا عجبكم تجون لهذا المكان. بحيرة كلش حلوة، اكو ناس تصيد همينة، هماتين الصيد. شوفوا المكان ايش قد حلو، يتجنن ما شاء الله. شوفوا عندهم فروخ. اوه بدني فرخن. Hi guys، تعال تعال تعال. ليش رحتن خفتن؟ عدا بس ثلاثة. Such a cutie. بس ثلاثة، كل مرة ستة سبعة. بعد راحن ما راح أذيكن والله. يلا bye. اكو هناك بس بعدهن. شوفوا هاي المنطقة كلش حلوة، طبعا هيك تاخذوها تفتروها كلها هيك. طبعا احنا كنا هناك من ذيك هسه صورت لكم هناك في هذيك الجهة، بس ذيك الجهة بس مشي، ماكو تقعدون هنا، تقعدون عوائل تاكلون تشوون. احنا كل سنة نيجي هنايا أكثر من مرة. هذيك السنة بالصيف جينا وجبنا جناحين شويناهن على الله اشتهيت. آخر مرة هاي كانت آخر مرة، قبلها دومة قبلها شوينة، بس الأجواء تجنن. شوفوا حتى هيك مكانات اكو بيها هيك. Yeah, I think I like it. Let's see. الرجال وقف يمها فزز يقول انا عملك راح ابوقها. شوفوا هاي كلها. وهذا اسمها هو هيجي. وهاي من هاي تقدرون همين تمشون بنص الغابة. شايفين هذا الممر تقدرون تمشون، بس احنا جايين هذا المكان. هنايا فرشنا الحصيرة. شوف المكان. هذا قاعد يصيد. شوفوا ذيك العائلة جايبين مالتهم مال الصيد مال أكل، قاعد يصيدون. هذا المكان كلش حلو والأجواء كلش حلوة. الحلو بيها هنا كلها عوائل يجون يفرشون ويقعدون، خاصة العصرية كلش كبيرة، تروحون هيك مسافة، بس هذاك المسافة اللي هناك بعد ما تقدرون تفوتون السيارة، الباقي يعني تحطوها هنا وتقدرون تمشون يعني، بس تقدرون يعني تروحون اللغات تاخذون غراضكم وتروحون هيجي او تمشون. طبعا اذا ما لقيتوا park هناك بهذيك المكان تقدرون تباركون هنا وتمشون، ماكو بعد دقيقة نص دقيقة، وهي هاي اصلا همينة park، تفوتون جوا هناك قعدات تسوون حفلات، هاي موجودة كلها. بس ماكو بحيرة، بس ماكو بحيرة يعني، بس قعدات حلوة. غزلان راح عنا استوني تريد اصورن عائلة كاملة ما لحقت، بس شوف الأجواء عندنا ما شاء الله ايش قد حلوة. شوف ذاك البيت ايش قد حلو، شلون تصميمه كلش حلو. طبعا الجو يجنن، جيت من الدوام وسويت لي ice coffee، شوفوا بس هالمرة ال ice coffee سويتها بالدبس، هاي أول مرة دا أجربها بالدبس. حطيت بدال العسل، كل مرة أحط عسل ويا القهوة وأخبطها وأسويها، هالمرة دبس. خل أذوقها خل أجربها وأقول لكم طيبة ولا لا حتى تجربوها. وحطيت فراولة فوقها. Cute. والجو يجنن يجنن ما شاء الله. هسه الأجواء عندنا صايرة كلش حلوة، Yeah، وبدا الخضار يطلع. خل اصوركم شوية الحديقة مالتنا. هسه بقى بس الوردات مالتنا يطلعن. خل اصوركم اياها. شوفوا ما شاء الله، الشجرة هاي صايرة خضرة. عندنا هذيك التفاحة صاير بيها ورد. طبعا هذول زرعوا هنايا حنطة، هاي شايفيها، هاي كل سنة يزرعوها، بدأت تطلع. وهاي مالتي القهوة، يا خل اجربها واقول لكم. الصراحة كلش طيبة، عبالك كراميل محروق بس طيب، يعني مو من هذا المحروق المطيب، بس كلش طيبة الصراحة. اجربها مرة ثانية طبعا، اجربها اكيد، بس الفراولاية فاتت جوا. بعدين اكلها. وهسه بما انه ال coffee مالتي جهزت، خل اروح اسوي الفيديو حتى انزل لكم اياه باكر ان شاء الله على الساعة 12 الظهر بتوقيت نيويورك، وعلى توقيت Middle East الساعة I think بال10 الصبح. I'm not sure، أنا ماني متأكدة إنه بيش الساعة، بس راح ينزل عندكم بالصبح، وأني هنايا لا ينزلكم عندكم بالمساء. عكس فرق قد 7 ساعات 8 ساعات I think. Let's see، هسه أشوفه. I will figure out. المهم يا خلينا نروح نكمل مالتنا القهوة. الأجواء كلش تجنن. Yeah، see you، bye bye. طبعا رجعت من الدوام وأمي ما شاء الله مسويت لنا شورب، كبة الشوربة، شوربة كبة شو اسمها، شوربة كبة الجريش وياها شمة. الصراحة ذقتها شوية كلش طيبة تجنن ما شاء الله. شوفوا بعد الكبة شو مسويتها. هسه خلونا نروح ناكل. واليوم دا نزرع ما شاء الله، الجو يجنن، عندنا الأشجار طلع الورد مالتها. يا وهسه جينا على مكان مال زرع نشتري كم زرعة، يعني داية. طبعا الداية الوحدة 3 دولارات، فبدنا نشوف شنو راح نشتري. طبعا احنا رحنا قبل هالمرة على مكان غير هذا وهذا الثاني. عندهم هواي شغلات هسه اشوفكم اياهن. طبعا هنا عندهم سلك، بس سلك ملون، وعندهم هنايا سبيناغ، عندهم خس، طبعا كل شيء موجود هنا. اشوف الناس بس سعرها ب3 2.99. عندهم هنايا بيت، شنو هذا؟ شجر اخضر، وهذا نوع من الشجر، وهذا نوع من الشجر. جد يحبون الشجر. وهذا نوع من الشجر، وهذا نوع، هذا طبعا يطلع خيوط. المربى مالته تجنن، هذا تجنن. هذيك السنة سوينا من عنده كلش طيب. وهذا همين الشجر، وهذا كمان شجر. طبعا هنا عندهم الحمضيات، أسعارهم ب59 و99، يعني 60 دولار. عندهم اللالنجي طبعا كله صغار هذا، وعندهم هنايا هذا هيك شكله مخبوط، لالنجي على برتقال على شو اسمه هذا الكريب فروت سندي، فمطعم. وعندهم ليمون، وهناك طماطة. طبعا جايبة مالتي القهوة وياي. وهنا عندهم الريحان، انواع الريحان والكرفس والبقدونس والكزبرة وهاي الشغلات كلها. طبعا عند اكثر شيء عندهم مشهور الريحان، اكثر من نوع واساميهم. شوفوا الورد شلون قاعد يتحرك حتى يزقوهن. والله هواي ناس اليوم. شوفوا هذا النعناع، عندهم اكثر من نوع، هذا نعناع نوع وهذا نوع، هذا يصير مثل الشوكيك بيه، وهذا لا. هذا الريحان كلش طيب، زارعين من عنده ريحان، ريحان اسود، وهذا كلها هاي ريحان. شوف ها ماما. تشوفين ذاك الورد اللي هناك؟ إيه عادي كيفك. وهسه راح نروح على قسم الورد الجوري. شوفوا wow، ريحة المكان كلها ريحة ورد. طبعا احنا كل الالوان عندنا، بس كل سنة نزيد شوية. wow شوفوا هاي قد حلوة. شوفوا كل هذا ورد، حتى عندنا الدفلة موجودة هناك. بس اي وحدة راح ناخذ؟ هاي الوردية، ريحتها وي جكيت. 35. اي 35. هاي بيها ريحة طيبة، ريحة عن جد rose. ايه هاي ريحتها طيبة. الوردية فاتحة. خل اشوف هاي بيضة، ابيض عندنا اكثر من نوع. هماتين ريحتها طيبة ماما. هاي ابيض ووردي. طبعا سعرها $35 هاي الشتلة. هاي بعدها منفتحة، ما اعرف حرت يا هي. يا هاي الابيض وردي. okay. كان الموجودات هناك، ما اعرف وين راحن. اي فهسه اشترينا كم شغلة وراح نفوت على ال market. اخذنا طماطة، اخذنا لهانة، واخذنا خس، وما اعرف كم شغلة اخذنا هناك. اخذنا وحدة بس، وحدة وردة. لون الوردية ريحتها كلش طيبة. بدنا ندور على الجاردياني. لا هاي مو هي، لا. ايوه هسه بدنا ندور، الشمس قوية. بدنا ندور على الجاردياني. ذاك اليوم شفناها بس هسه مدري وينها، صغيرة مو كبيرة. والله هواي ناس، شوفوا كل واحد شايل له كومة حاط بالعربانة مالته. وهذا الوقت كلها يشترون، بس شوية يذبل يذبوه. مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله بخير. طبعا اليوم طالعة ويا عمورتي، عندها عطلة اليوم. اليوم السبت، فهسه احنا يم التايتشي بدنا order bubble tea. فهو order crush، mango crush، milk mango crush، milk mango crush. واني order ت مالتهم ال special، اسمه زينكو هيك اسمه، الصراحة اسمه غريب، بس مالتهم ال special يعني smoothies، يعني ال honeydew ال banana وهذول الشغلات كلهم. بس هالمرة قلت خل اجرب مالتهم المشروب، فعلى ما اعتقد بعد دقيقتين يوصل الطلب، او انا اروح اجيبه على احسن. يعني خل اشوفكم اياه. هاي طبعا جربوه، اشكال عندهم السموذيات مالتهم كلش طيبة، خاصة ال bubble tea مالتهم. خل اشوفكم اياه. شوفوا هاي احنا واقفين قباله يا، وهذا اني حتى حاطين يعني الشغلات اذا واحد يعني ما يعرف اسمهن، بس اني منزل app مالتهم حتى واحد على كيفه ي order ويعرف الشغلات اللي يريدهن. المكان كلش حلو، القعدات مالتها كلش حلوة، موجود على ترانزيت، قريب على Panera Bread. فيا ذاك هناك يا، وقريب على نطلع Main Street، قبل ما نطلع Main Street اللي موجود ببافلو، خليه يجي عليه يجربه، انصحكم كلش طيب. وهسه راح نروح نجيب الطلب مالتنا. شوفوا هذا المكان كلش حلو، هواي شغلات، والقعدات مالته كلش حلوة، طبعا غير عن النياجرا فولز. بعدهم هسه هذا اللي طلبته مالتهم ال special، زنقة ما ادري شو اسمه. هسه اسألها اقول شو اسمه. Okay, thank you so much. اسمه زنزن. فاخذت هسه الطلب ورايحين. اوه، خل اخذ الموصولات، نسيتن. هسه خلينا نطلع. شوف المكان كلش حلو الصراحة. طلع اسمه زنزن. وهسه نشرب نجرب هذا، طبعا هو tea وبيه شو اسمه ثلج وال bubble tea جوا. شلون طعم عموري؟ طيب طيب. هسه نروح للحديقة، الحديقة هنا كلش حلوة، فيها نافورة وبيها هيك مال مشي كلش يعني طويل، فراح اروح لهناك اصور لكم. الاجواء حلوة هناك، واليوم لان عطله فهواي اطفال وهواي ناس تمشي، نروح هناك ونصور. شوفوا هذا المكان كلش حلو، طبعا يجيبون الاولاد هنا يلعبون، اكو هناك بحيرة، واكو من ذاك الشارع دا تشوفونه هيك ليغه تعبرونه، اكو شارع تمشون بيه مثل الغابة تقريبا، بس مكان كلش حلو. هنا اذا تريدون الحمامات موجودة، بس اذا اعرف اسمها الحديقة انساها دائما، دائما اجيها بس هي بالبداية اسمها. يلا من ارجع اروح اصور لكم اياها اسمها حتى تجون هنايا، دائما نجي عليها بس صار لنا فترة ما جايين. هنايا مع الشوي، طبعا راح اخذ لكم فره بيها. اكو هناك همينه جسر، اذا عجبتكم راح احط لكم موقعها بال section تعليقات. Hadi oğlum ya. Çabuk. طبعا صفينا السيارة هناك، اكو هواي اكثر من مكان park، وهسه جايين على البحيرة. اكو يم البحيرة مرجوحة كلش حلوة راح نروح لها. طبعا هواي اكو مراجيح، بس هذيك المرجوحة اللي هناك كلش حلوة. شوف المكان، wow جميل. اذا عجبتكم او بدون ما تعجبكم راح احط لكم الموقع مالتها ب section تعليقات، اللي حاب يجي عليها ويتونس هنا خليه يجي، انصحكم بيها والله صراحة كلش حلوة مال العائلة، حتى اكو مكانات مال الشوي تشوون. يا هسه خلي ادير الكاميرا. Wow شوفوا هذيك المرجوحة كلش حلوة. طبعا اكو هذيك الثانية، هي لا انا خربت بينها، هذيك اللي هناك اللي يم الشجرة، هاي هنا يركبون اكثر من واحد، بس اللي يم الشجرة كلش حلوة. طبعا اكو هواية ما تشوي، قلت لكم من هناك شايفين هاي البنية قاعدة تصيد هناك، همينة تقدرون تصيدون وتقدرون تفوتون للغابة جوا بعد. يا شوفوا الأولاد يلعبون، اكو هواي مراجيح هواي ألعاب. طبعا هاي البحيرة بعد شوية، يعني بعد فد كم يوم يفتحون النافورة، تصير نافورة بنص البحيرة كلش حلوة، بس هسه حاليا ما فاتحيها. شوفوا هاي وحدة وهذيك، أنا على ذيك دا أحكي كنا أنا وأختي دائما نروح نركض عليها، يعني حتى قبل لا أحد ياخذها، لأن بالصيف وايد هنا يصيرون ناس. شجرات بس مو هيك اخضر مثل هذا ناعم. يا هسه اجينا نقعد هنا، شوفوا هاي المرجوحة. لا تتحرك okay. وهسه خلينا نسوي outfit check، والتليفون راح يوقع، لازم اكتب هذا. هسه قاعد نتمرجح بس صوت قوي فضحنا. وي صوته كلش قوي. يا والله دا يزيدون ناس، دا يجون هواية. هذا شوفكم ذولاك قاعد يصيدون. شنو رايك عمر بالاجواء؟ حلو بس باردة، عن جد باردة، هوا بارد. هسه نروح نمشي على مود شوي تدفى، بعدين انت تشرب همين سموذي بارد لهذا السبب. تعبت. تهزهز، بس هي صوتها قوي. لا راح اروح. تعال نروح نعبر الجسر. وهسه قررنا نرجع، خلي نروح ناكل لان احنا طالعين بدون غدا، بس شربنا عصير. وهسه الساعة 4:00 صارت، واحنا طالعين من الساعة 11 نفتر هواي، افترينا مكانات طبعا مو كلها صورتن. فهسه رايحين ناكل. شو بدك تاكل؟ ما ادري. هذا اللي لقيت عليه المطعم شو اسمه؟ ماركيشيوز بيتزا. ماركيشيوز بيتزا. خلينا نروح ناكل بيتزا. بس والله الجو كلش حلو، شوية بيه هوا بارد بس حلو يجنن. يا الله، شوفوا الورد ايش قد حلو. واو، لا قررنا نروح على هذني مال الميزان وهذيك المراجيح. يا ماكو حد. يا تعال خلينا ناخذ هاي اللي بالنص. ليش كل شي يزيط؟ شوفوا هسه جينا بالمراجيح احسن. هلا حطك عمر. فضحنا فضحنا بهالصوت هذا. مرجوحة قاعدة تعيط. يلا ماكو حد، ماكو حد. وهسه جينا بالمرجوحة. يلا زين ماكو حد. هسه جاية بهذني، بس صوت مزعج المشكلة. طيب هسه احنا قعدنا بالمرجوحة. من يهزنا؟ رجلينا ما توصل. شو معليها؟ راح اوقع. وقف وقف، stop stop. المشكلة عالية كلش. يا ادفعها وعوفها. okay يلا انت ما تدري يعني شو اسوي لك. وي واخيرا لقينا زحليقانه شوية كبيرة على قدنا. شوفوا ذيك المكان جد حلو، هذاك القعدات كلش حلوة هاي، بس غير يحطون طاولة بالنص. it's okay. مرة ثانية نقول لكم حتى يحطون طاولة بالنص حتى عائلة تقعد. خلاص اشوفكم اياها بعد شوية. هنروح لهاي. اي بس هذا الدرج شلونه يخوف، هاي من المزاعيط، هاي مو على يدي. خل احط جنطتي هنايا. I can't do it. لا هاي مال صغار، هاي مو على قدي، على قدك هاي. اصعد انا ما اصعد. وهسه عمر صعد وانا ظليت ما اقدر اصعد لان كلش صغيرة. طبعا اللي عنده اولاد صغار خوش هنا يلعب، حتى حاطينهم شفل. شوفوا هذا المكان اللي اقول لكم عليها، شوفوا هذا هم غير يحطون بالنص طبلة حتى الناس تجي تقعد، بس صراحة كلش حلوة. حاطيها بس مع الصور يجوز. يلا تروح على ذيك المرجوحة. هاي ما جربناها. أي وحدة؟ برتقالية. لا صغيرة، هذيك كبيرة. يلا هي شو وقت تفتح مالتنا لهذا؟ مدينة الألعاب تنفتح بشهر السابع، السادس على السابع، من يصير الجو حار هناك ان شاء الله نروح. هاي شنو هاي هيجي مسويها؟ مال وقفة. لا ما نريد. شو وصلنا للسيارة. شنو رايكم بهذا الوردات الحلوات؟ جني هدية. What do you think? I love it. طبعا صديقتي جابت لي اياهن وجابت هاي الثانية. اي اشتغلت السيارة، بعدين اشوفكم اياها. وهسه احنا رايحين طالعين نتونس. هاي هنا حادث، السيارتين مصدومات، هذيك السيارة رايحة من هذيك الجهة والسيارة الثانية طبعا، وإسعافات وسيارات شرطة. اوه شوفوا الوردات طالعات. عندنا الحشيش طولان شوية، اريد اروح احشه. شوفوا ذني مدفونات. بعد عندنا هذاك اللي هناك اللي على الشارع، وعندنا هواي والله. هذا تركي وهذيك تفاحة. شوفوا هذا طبعا هذا كله ورد جوري، ريحته تخبل هذا. هذا التفاح. عندنا هاي أحلى من هذيك، عمن هي نفس يعني نفس الشجرة، بس هاي تكون أحلى من هاي. هاي شوي بها يعني حلوة حامضة هاي الجهة، بس هاي الجهة حلوة عسل. طبعا مزرعيها احنا حتى نقصها لأن هاي بالقاع تبي تطلع. ما شاء الله الجو يجنن. هاي احسن لها شيء الكرتون شيء. متأكد مسويها؟ هسه قاعد نشوي اليوم. طبعا اليوم الجو يجنن ما شاء الله تبارك الرحمن. راح صورت لكم شويه الشوي اللي قاعد نشويه. نسوي تكه، وهماتين اخويا قاعد يقلبهن ويسويهن خوش ويشوي الصراحة. والجو هماتين يجنن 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 الصراحة، كلش حلو. والريحة هسه ترست الجو كله، هسه جيراننا يقولون ايش يسوون. اي هماتين اليوم لان اخواتي كلهم قاعدين يعني عندهم عطلة، فكنا نشوي. وماميتو راح تصيح لي خل اروح اسوي الزلاطة اكملها. يا بس. وهسه رايحة على المزرعة مالتنا حتى أشوف الورد طالع ولا لا، مال التفاح ومال الخوخ والكوجة وكل هذول السوالف. خلي أشوفكم الزرع اللي زرعناه. طبعا أنا حاطة الكاميرا هيجي لأن شمس قوية ما كنت أشوف شكلي. خلي أشوف شادينه لأن عندنا المعزات طلعن على الداية ياكلنا. فاحنا قاسمين 4 اقسام على الجو يجنن ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف الشجرات اللي ورانا طالع الورد، حتى الفاكهة طالعان. يلا هسه يلا جيت، صار لي فترة ما جاية لهنا. شوفوا خليك ادير لكم الكاميرا. شوفوا طالع الورد ما شاء الله، من زمان طالع، يعني راح يصير هذا.